بسم الله الرحمن الرحيم الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من number 7 para number 6 surat number 9 سورة الحديد مدنية رانجي محمد سوتو ابتداء سورة number 9 آيات 4 सूरत का तीसरा वो इसमें 6 आयत है। ये आयत है जाने से पेपर है सफ़ा नंबर 480 الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل فمن يتول فإن الله هو الغني الحميد لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط جزاك الله خير. ما شاء الله.